مغشوش وتحسه قريب منك صعب تشوفه وما تحبوش بالضحكة اللي على جبينه ربنا جنبه بيعينه هو ده يبقى الشعب المصري للي ما يعرفهوش. قررت ان انا انزل النهارده اقول لهم كل سنه وانتم طيبين واعرفهم ان احنا مقدرين جدا وبنقل لهم صوت كل الناس على وقفتهم وادائهم للواجب بتاعهم. كل سنه وانتم طيبين. طول عمر الشعب ده ايد واحده دول في ربط واليوم الدين الشعب اللي في وقت الشده دايما عارف سكته فين واللي باذن الله بيتحدى نزلنا بقى حب كرجيه شعب اصل معدن وتاريخ طبعا هم المصريين بنحبك يا ريس وبنحبك يا مصر بجد عمرنا ما عشنا العهد ده وتعاملنا بجد بالاحترام ده وبالأدمية دي معايدة جميلة جدا من أحلى ناس هي اللي حميانا في البلد كل سنة وانتم طيبين وشكرا جدا على التواجد الأمني والأمن اللي احنا فيه شعب مقدر قيمة بلده وشايل لها 100,000 جنيه على حبها من يوم ما اتولدوا جيل بيسلم رايا الجيل حست نفس عزيمة قوية موضوع مش محتاج لدليل عيد سعيد عليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها كل سنة طيبين وبلدنا بخير والدنيا زي الفل إن شاء الله كل عام وانتم بخير وإن شاء الله في تقدم وازدهار إن شاء الله سنة وانتم طيبين رجالة ولاد رجالة إيد تحمي وإيد شغالة مصر وراسه لفوق مرفوع وسط النار بيفوق سنة وانتم طيبين وكتر خيركم على المجهود اللي انتم عاملينه في البلد ورب يحفظ مصر دايما نشكر الرئيس على كل الجهود اللي بذلها وعلى كل الطرق الجديدة اللي عملها وعلى المجهود الكبير اللي بذله كل سنة ومصر كلها طيبة والرئيس طيب وخير وربنا يحفظه يا رب المصري وربنا يحفظك ويحفظ شغل حاجة جميلة اللي انا شايفها انا والرئيس السيسي طيب وبصحة وعافية والانجازات مستمرة وكل اللي اتعمل احنا حريصين عليه كل سنة وطيبين ربنا يحفظ عليكم يا رب كل ايامكم خير وبركه وسعاده كل عيد بتقول لنا كل سنه وانتم طيبين قلنا نسبقكم المره دي بقى كل سنه وانت طيب كل سنه وانت طيب طبعا هم المصريين